السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم حريشات بالكوك. الشكل ديالهم كيجي بحال بانكيك وكيوجدوا دغيا والمقادير ديالهم متوجدين في اي بيت. ان شاء الله دوزوا معايا باش نتعرفوا على المقادير ديال هاد الحريشات. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج كاس ديال العنبه ديال السميده الحرشه، معلقه كبيره ديال سنيده، خماره، فانيلا، شويه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الكوك، 2 معالق كبار ديال الحليب ديال الكوك او ياغورت الكوك، وكاس كبير ديال الحليب. صافي، وغادي نبسبس داك السميده مع داك الزيت. دابا غادي نضيف الكوك، معلقه كبيره ديال الكوك والحليب ديال الكوك، ونضيف كاس كبير ديال الحليب. بالنسبه للحليب قد الكاس ديال الحليب قد الكاس ديال السميده. صافي، دابا من بعد ما خلطت المكونات كاملين كيولوا بهذا القوام هذا. سخنت المقله ديالي من قبل مزيان، دابا غنبدا نطيب فيهم. من بعد ما كيبداو ينشفوا ليا، كنشوف بدات ينشفوا ليا من الجناب، صافي مباشره كنقلب. وها الحريشات وجدوا كيما شفتوا. انا درت لهم العسل واللوز فيلي من الفوق، نتوما دهنوهم باش ما بغيتو. وبصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.